نفساني حركي، ترويض بالعمل، مصحح النطق. هاد التخصص كاملين كتقراوهم في l'ISPED. بالنسبة les bacs اللي باش غادي تدفع: bac élève، bac SVT، bac PC، bac maths. بالنسبة لهاد les branches هادو كتقراوهم في l'ISPED من مورا الباك ديالك، وبالنسبة لنقطة القبول اللي كتبدا من 11 فما فوق. اما بالنسبة للترويض بالعمل هو نفس الترويض الطبي، غير كيتختلف من حيث استعمالات او الحوايج اللي كيستعملوا كتكون فيهم بعض الاختلافات. اما مصحح النطق كتعاون الانسان على النطق، خصوصا الوليدات الصغار اللي ما كيكونوش كيهضروا او لا كيكون عندهم صعوبة في النطق، كتعاونهم علاش انهم يهضروا. اما النفساني الحركي كتعلم واحد الانسان او واحد الشخص او واحد الطفل باش انه يتعلم على المشية او لا على الحركه. بالنسبة لل concours oral كدوزو français، SV. المصحح النطق كاينه في مدينة كازا، فاس، الرباط. بالعمل كاينه فاس والرباط. اما نفساني حركي.